السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو جديد من فيديوهات قناة شرح اونلاين. كما قلت لكم الفيديو السابق شرحت لكم شنو هو الاي ماركتينغ، كيفاش كيخدم عن طريق الاعلانات. دابا في هذا الفيديو الجديد غادي نوريكم كيفاش تكريو كونت في الاي ماركتينغ وتبداو تربحوا الفلوس. كما انا هذه تقريبا 4 جوغ سيستيم دري ديال الربح، جينيرالية ديال الربح 20 دولار فاصلة 13. دونك في هذا الفيديو غادي نشرحو الخوت كيفاش نفتحو كونت في هاد الاي ماركتينغ، ومن بعد غادي نوريكم كيفاش تستافدوا من قسيمة ديال 50 دولار بلا ما تبداو. دونك هاد الدراري ما تخسروا والو. السيت كيعطيكم واحد البيجي بوبليسيتير ديال 50 دولار. هاد 50 دولار كتخليكم تبداو من اول نهار تبداو تربحوا الفلوس، شريطة تردوا لهم هاد ال50 دولار، حيت هما كيسلفوكم هاد 50 دولار، كيقولكم ها نتوما حنا راه سيت معقول كيدخل الفلوس، هاد جربوا بداو بهاد 50 دولار. من بعد شوفوا اين فوا كتساليو هاد 50 دولار كتربحوا كتر، مثلا الا ربحتو 100 دولار كترجعوا لهم هاد 50 دولار، كتبقى لكم 50 دولار. ولكن الا بغيتي تخرج الفلوس كاين جوج شروط. اول الشرط الاول هو ترجع ليهم هاد ال50 دولار اللي كيتسالوكم، والشرط الثاني الا بغيتو تخرجوا الفلوس عفوا خاصكم توصلوا ل100 دولار عاد منكم تخرجوا. دونك اين فوا كتسالي بحال مثلا في هذا الفيديو، انا يلا وصلت ل 20 دولار، اين فوا غادي نوصل ل 50 دولار غادي نعطيهم هاد 50 دولار، وغادي نتسنى تنجمع الربح ديال استرداد النقود ديال الكاش باك ديال 100 دولار، عاد غادي نبقى نخرج. كما قلت لكم هاد السيت لحد الان معقول، ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين لا نصب ولا حتى شي حاجه. هما راه خدام من 2017، الشركه ديالهم كاينه في هونغ كونغ، وكاع الدراري كيربحوا من هاد السيت هذا. تقدروا تقلبوا في قنوات اخرين غادي تشوفوا بانه كاين رباح في هاد السيت ديال الاي ماركتينغ. بالنسبه كيفاش جاتني هاد 20 دولار 13، كما قلت لكم ها العملاء كاين اللي اشترى من ديكاتلون، والمارت، قلت لكم هاد السيت ديال اي كوميرس في امريكان، غوسي، اورماتيك، هاد ايفروز بوان كوم. هادو العملاء شراو، وحنا عطاونا استرداد النقود ديالنا، الربح ديالنا ديال الكاش باك عطاونا هنا 3.82. ربحنا هنايا 53 سنتيم، بحال 53 سنتيم. هنايا هذا شرا من هاد لو سيت ديال جي بور، شرا برودوي 199 عن طريق الاعلانات اللي كان مولوها اللي كيدارها الروبوت، عطانا ربح ديال 3.29. نتمنى يكون هادشي واضح. هانتوما تشوفوا كيفاش جمعت هادشي باش عطات هاد المونطون ديال 20.13 ديال الربح. كتجيو هنا ها الكاش باك. دابا الا جمعتي هاد 0.53 0.28 1.44، غنديرو حنا دابا 0.53 0.28 1.44 3.29 زائد 7.20 4.85 زائد 2.45، جمعناها كتعطي 20.13. دونك كاين هنا الرباح من هاد السيت. الدراري غير بداو ما تخسروا والو، اصلا الشركه كتعطاكم 50 دولار باش تبداو. من بعد امتى يمكن لكم تخرجوا الفلوس؟ كتجيو لهاد الفونت، كتشوفوها هنا اون اتونت، خاصكم تسناو تدوز هنايا. هادي لا تاخدوها حتى ل 28، هادي 30 يوم 30 يوم 22 20 يوم 19 يوم 22 يوم. نشوفو البيبليسيتي شحال تقريبا. ها ربحت 20 دولار بودجي باش بديت. سي دابا كما قلت لكم بلا ما نطول عليكم غنشوفو كيفاش نكريو ان كونت في هاد لو سيت. باش كريو ان كونت تجيو لجوجل ديرو اي
ماركتينغ، غتكليكيو على هاد السيت ديال الاوفيسيال الاول، غتجيو هنا هاد سينياب، تكليكيو عليها مرة اخرى. هنا كتكليكيو على هاد الزرقاء هادي. انا ديجا مكري كونط معاهم، غادي نزيد كونط واحد اخر باش نوريكم. كتجيو هنا اد كونت، كيطلب لك لادريس ميل باسورد، نتا ديجا ما عندكش كونط معاهم، غتجي تكتب ريجستر ناو. باش كتكتب هنايا كدير السميه ديالك. انا غادي نعمر لي الخانات. سعيد، فوالا. هنا دير هاد لادريس ميل، دير المود باس. فوالا، بعد ما عمرت هاد الخانات غادي نكليكي على هادي اي ام نوت روبوت، انا ماشي روبو. ريجستر، انسكريبسيون، ها هو الكونت. هنا كيعطيك الكاش باك زيرو، حيت يلاه فتحنا هاد الكونت هذا. كما شفتوا راه ساهل ماشي شي حاجه. دابا كيفاش غنشوفوا دابا كيفاش غادي نتسلفوا هاد $50. كما شرحت لكم في الفيديو السابق، الا بغيتو تبداو كتجيو هاد الكود هذا، نديرو ليه كوبي كولي. هو هذا اللي هنايا ام اف جي ال دبليو في تي اف تي دبليو 3 يو يو بي 9 اش ا. كنجيو هنا، كنمشيو هنا باش كتبغيو تخلصوا الاعلانات، كتجيو هاد البلاصه، هاد توب اب. فهاد البلاصه كتسيليكسيونيو، شوف سيليكسيونيو، نمشيو هنا نبدلو اللغه. بعد كنسيليكسيونيو على هاد توب اب. هنا فهاد البلاصه هادي غادي ندخلو الكود اللي قلت لكم. هو هاد ام اف جي ال دبليو في تي. شفتو نديرو ليه كوبي كولي. هذا هو الكود اللي غادي ندخلوه، غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. نديرو ليه كوبي كولي وغادي ندخلوه باش تبداو تاخدو هاد الهدية ديال $50 باش تبداو. كنجيو هنا كنختارو gift certificate، وهنا في هاد البلاصة كنديرو الكود. انا ما غاديش ندخل الكود حيت ديجا دخلتو. غنخلي لكم الدراري صندوق الوصف، ما عليكم غير تدخلوا باش اكتيفيو وتبداو. كما قلت لكم راه ما خاسرين والو. غادي تبداو بهاد $50. غادي تعطيكم واحد الربح ديال $80. غادي ترجعوا $50. واللي بقى لكم غادي غادي ترجعوا ليهم $50 اللي بقى لكم، غيكون ديالكم الربح. ولكن الشرط كما قلت لكم، الشرط الثاني حتى توصلوا $100 عاد يمكن لكم تخرجوهم. ويمكن الدراري اللي عجبكم هذا الفيديو ما تنساش ديروا الشير، ديروا لايك، وتكليكيو على ابوني باش ديما يوصلكم الجديد. وشكرا.